Raphaël. Bonjour. مرحبا. كي صبحتو؟ شكون فايق بكري؟ صباح الخير. Bonjour. Bonjour. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيانين. اليوم جيتكم بواحد الوصفة جديدة ديال انا كل صباح كناخذ واحد العصير détox، كناخذ un jus détox كل صباح على الريق قبل ما كنفطر. هاد العصير فيه الحامض، معروف الحامض انه كينقي الذات من السموم وفي نفس الوقت كيحرق الدهون، يعني مزيان حتى الناس اللي عاملين الريجيم. غير ما تكثروش منه طبعا، ما تعملوش منه بزاف. انا كنعمل فيه alors كناخذ حامضه وحده وكنقسمها، النص د الحامضه هو اللي كنعصرو في العصير، والنص الاخر كنعملو دويورات، كنعملو des rondelles في الماء، يعني ما تعصروش الحامضه كاملة. Surtout بالنسبة للناس اللي عندهم القلب ولا هذا ما مزيانش تكثروا منه. Donc انا غنبدا العصير ديالي. كنعملو هنايا حامضه، وكنعمل عريشات ديال، كنعمل وريقات ديال النعناع باش كينسم هذاك العصير، شي 4 وريقات ولا 5 هيدا. خمسة وريقات. Voilà كنعمل الوريقات النعناع هنايا، هادي كنقسمها على جوج. Voilà، نص الحامضه عصرتو هنايا، والنص الاخر عملت منه دويورات ديال الحامض. ستيفيا كالعاده. كاين اللي كيعجبو يشربوا هيدا sans sucre، كاين اللي ما مولفش الطعم ديال الحلاوه. انا مولفاه، قطعت السكر وكنعمل ستيفيا كيجي مزيون. كتعملوا الماء بارد، كتعمروا على هادشي. Donc هنا قلنا كاين نص حامضه معصره والنص الاخر ديال الحامضه كتعملوه دواور، وكتعملوا شي 5 ديال الوريقات ديال النعناع وستيفيا اولا بلاش كاع السكر. كتعملوا الماء بارد، واللي عنده les glaçons يقدر يزيدو. ماما alors اللي عنده les glaçons تا هما كيجيو واعرين، نسيت ما عملتهمش هنايا. كتخلطوا Voilà, le jus, il est prêt. ها هو، ها كيفاش كيجي، كاين اللي غادي يشبهلو بموخيتو. كلشي فايق، مرحبا. Il est très bon, surtout مع هاد الصهد هذا وهاد الشمس. Il est rafraîchissant، كيبرد عليك. خذوه يوميا، خذوه على الريق. منها كينقي الذات من السموم، منها بالنسبة للناس اللي باغيين يضعفوا كيعاون على حرق الدهون، ومنها كيقوي المناعة لان فيه vitamine C، vraiment كيقوي المناعة بصح. انا ملي كنبقى ناخذو كنطول فيه حتى الرواح ما كيبقاش يجيني بكثرة، حتى ديك la pharyngite ديال الحلق مع la clim والصهد وداكشي ما كتبقاش تجيني، mais vraiment كيقوي المناعة و très très bon في الاخر. وبصحتكم ونقول لكم صباحكم مبروك، تبقاو على خير.